السلام عليكم. أنا صلاح إدريس، مهندس معماري، باش نقدم لكم الفورماسيون هذه على فوتوشوب. دونك لي ديفيرون فيرسيون تاع الفوتوشوب، عندنا الفوتوشوب اكس، عندنا الفوتوشوب إليمون، عندنا الفوتوشوب لايتروم، عندنا الفوتوشوب سي اس. دونك هذوما اللوجيسيال متقسمين على دو جروب دو فامي. أما عندنا اللوجيسيال مانيبولون لي بيكسيل اللي ذكرناه من قبيله، وعندنا لي لوجيسيال بريزيرفون لوريجين بار ناتور. Donc la manipulation structurelle et destructive par nature. Donc عندنا التاي نتاع l'image هونية، وهوني résolution. Donc minimum pour une image nette لازمنا 300 بيكسل par pouce. بالطبيعة باش نكبروا الإيماج أكثر من تايها ريال باش تولي التصويرة نتاعنا بيكساليزي. دونك هذا البرانسيب نتاع لي كالك. عندنا l'image فينال هذيا، وهذه ليماج اون اريير بلان، وهذه اون بريمير بلان. دونك هذه باش تكون اون بريمير بلان، بالطبيعة لازم الاريير بلان تاعها ما يتشافش باش نتحصلوا على التصويرة هذه الفينال. دونك نجمو نعملو مانيبيولاسيون بالفوتوشوب باش يعطينا اسامبلاج بانوراميك. دونك لاباري فوتو باش ناخدو لي ديفيرون فوتو هذوما ونجملوهم باش نشوفو في الفورماسيون هذيا كيفاه باش نابليكيو l'option هذوما باش نتحصلوا على تصويرة panoramique. Donc pour des corrections de couleurs sur un grand nombre d'images, cela peut avoir des limites. Donc l'image تصويرة l'origine نتاعنا هذا، donc باش نعملوا عليها transformation باش نجمو نفتحوا فيها باش تعطينا copie من l'origine. Elle est aplatie car selon les poids la copie peut être considérablement augmentée. Donc باش نعملوا aplatir نتاع l'image، التاي نتاعها مش يتيح، وبالطبيعة نجمو نبدلو في البارامتر نتاع l'image. دونك الكوريكسيون بروسيدورال هي absolument non destructive. دونك هذوما البار دوتي باش نبدلو فيها التاي ديكسبلوطاسيون نتاع l'image نتاعنا. دونك نجمو نعملو موديفيكاسيون على لومبر، على الساتوراسيون فيبرونس نتاع l'image. دونك هذه هي التصويرة الأوريجين نتاعنا بالفوتوشوب، تنجم تعطينا تصويرة كيما هكا. Quelques slides de plus pour découvrir les notions importantes de Photoshop. Donc l'interface نتاع الفوتوشوب باش تكون هكا. من الفوق بالكل باش نلقاو المنيو تاعنا، بعد باش نلقاو لي زوبسيون دو لوتي سيليكسيوني، ولي زوتي يعني أي سيليكسيون نتاع لي زوتي الهونية باش تظهر لنا هوني لي زوبسيون نتاعها. ومن هونيا باش نلقاو لي بانو اللي باش نلقاو فيهم لي كارت نتاعنا. دونك هذوما لي ديفيرون اوبسيون نتاع لي زوتي نتاعنا متقسمين على 4 جروب. على الاول باش نلقاو لي زوتي دو سيليكسيون تاع ليماج نتاعنا، ليتي دو بينتور اي دو روتوش، ليتي فيكتوريال، لي زوتي دو ريبيتاسيون اي اوتر. دونك بالطبيعة في الفورماسيون نتاعنا باش نخدمو دي زابليكاسيون باش نتعلمو كيفاه نخدمو بلي زوتي هذوما. دونك بالنسبة les barres d'options et constituées à l'outil sélectionné. donc بالطبيعة كي باش ننزلو على السيليكسيون باش تجينا البار دوتيل هذيا. كي باش ننزلو على السيليكسيون ولا على التكست ولا على بلوم باش يجونا هذوما. دونك هوني باغ اكزومبل نجمو نبدلو التاي نتاع البلوم، نجمو نبدلو نتاع الفورم، ولا نجمو نبدلو الموديفيكاسيون على التكست نتاعنا. دونك هذوما لي ديفيرون كالك. بالطبيعة باش نلقاو ديفيرون كالك، ثما الكالك دو بيكسيل، ثما كالك فيكتوريال، ثما كالك تكست، ثما كالك دو ريغلاج، كالك دو رومبليساج، كالك دوبجي ديناميك، وكالك فيديو، وكالك 3D. دونك كلهم باش نلقاوهم هونيا. دونك نجمو نعملو اسومبلاج نتاع دو ايماج اللي تنجم تعطينا الفورما اللي نحبو عليها. دونك كان باش نحبو باش تظهر هذه بريمير بلان باش نفسخو بارتي من الايماج هذيا، كيما نجمو نعملو فيزيون نتاع دو ايماج نوليو زوز فيزيونيو مع بعض. دونك باغ اكزومبل عندنا لي زوبسيون في المود دو فيزيون اللي باش يعطيونا البارامتر هذايا اللي هو برودوي. دونك عبارة هذا مطبوع على الايماج هذيا، كيما تنجم تكون تصويرة نواري بلون تحط على زوج تصاور هذوما، كيما نجمو نفتحو فيها تصويرة تعطينا ليفي هذايا.
دونك نجمو نعملو الجوماج، نستعملو الجوم. دونك الجوم فسخو التصويرة، دونك بطبيعة باش تفسخ التصويرة هذيك الفوقانية باش تظهر لارير بلان تاعنا. هذا البرانسيب نتاعها. دونك نجمو نعملو بليزيور autre modification كيما isoler l'image، كيما l'assemblage نتاع l'image، و كيما نجمو نبدلو لي lumière لي couleurs. دونك كيما حكينا قبيلة على الانترفاس، دونك هذوما لي تروا غران اوتيل في الموديفيكاسيون نتاع الفوتوشوب اللي مشي نستعملوهم في لي زيكزرسيس نتاعنا. ان شاء الله في الحلقة الجاية مشي نكملو الكور نتاعنا. إلى اللقاء.